مها برجس حمود البرجس، أمين عام الهلال الأحمر الكويتي، وأمين السر لجمعية الخريجين الكويتية، وأيضاً أمين عام المنظمة العربية لحقوق الإنسان. أعمل في العمل التطوعي من تخرجي من الجامعة 1988 وإلى يومنا هذا، وأنا أشتغل في هذا العمل التطوعي. العمل التطوعي راحة وهدوء وسكينة وسعادة، أهم شيء السعادة. الحين صار كل شيء سهل، تشوفين أثر على العمل الإنساني؟ الناس صارت ما بيقول ما فيها إنسانية، بس لا، أكثر إنسانية صار. حسوا بالمعاناة. أنا أقول لك إياها، لمستها أيام السوريين ولمستها أيام كورونا. شغلة أنا خلينا نقول يمكن ما عجبتني هو اللي يسمونه تصيرين desensitized، لأنك تشوفين الشيء وايد أول فترة يصدمك، بعدين قام يصير عادي. بس هذا يصير بالميديا يمكن بالميديا، لأن صارت في جزء من الميديا مو صادق، يعطيك صورة غير الواقع، والناس ماكو ثقة في وايد أشياء. لكن الواقع في وايد هذه المشاكل، في قصص. الصورة اللي قاعد يطلعها الميديا هي مبالغ فيها ولا غير صحيحة؟ لا، ردود الفعل، عرفتها؟ خطاب الكراهية اللي موجود وايد، خاصة على الفئات معينة. لازم الواحد يقول تسامح وقبول الآخر. أنا بالنسبة لي لازم تقبل بالآخر. أنت مو عايش بروحك بالعالم، أنت عايش مع ناس وايد، اختلاف طوائف، اختلاف فئات، اختلاف تعليم، اختلاف ثقافة، اختلاف أديان، اختلاف مذاهب، جنسيات مختلفة. أنت بتعيش وياهم، ما راح تخليهم. إذا أنا الحين أقول لك بنكتب كتاب اسمه قصة حياة مها البرجس، وين تبتدي؟ شوفي، خليني أقول لك شيء. أنا من كنت صغيرة وإحنا بيتنا يشتغل بعمل تطوعي، أبوي يشتغل عمل تطوعي، أمي تشتغل عمل تطوعي، خالاتي يشتغلون عمل تطوعي. علمونا هذا الشيء، تربينا عليه من إحنا صغار. أبوي الله يرحمه كان يحرص على أن ساعدوا الأيتام، ساعدوا الفقراء. كان يودينا يوم إحنا ما ندري شنو هو، بس إحنا نستانس لأن في ألعاب وفي أغاني وفي كاكاو. يعني هذا شيء أساسي، إن كنا ناخذ إحنا الكاكاو ونروح وياه يودينا حق مكان إحنا ما ندري شنو هو. بعدين لما كبرنا عرفنا إنه هو هذا دور الأيتام، اللي بيوم اليتيم كان في يوم خاص لليتيم، للحين يحتفلون فيه، يوم اليتيم العربي. يسوون احتفالية الكل طبعاً ما كان نطاقه واسع شكل الحين، وما كانت احتفالات، كانت بالمركز نفسه، بالدار نفسها. فكنا احنا نجيب وياهم نلعب نستانس، بس كان يعطينا يعني هي كاكاو، مو شيء كبير. احنا مستانسين وهم هذيلا مستانسين. بعدين لما كبرنا عرفنا ان هذا يوم اليتيم. هذا قرص فينا كلنا، يعني انا واخواني هذا الشيء. خالاتي كانوا دايماً يروحون، كانوا أعضاء بجمعية ثقافية النسائية، فكانوا دايماً وقت 73 كانوا يروحون يساعدون وياخذوننا معاهم. عرفت، هذا قرص هذا الشيء. العائلة اللي أنا فيها مو بس أمي وأبوي، النطاق الأوسع شوية، كلهم يشتغلون نفس الشيء، يعني سواء كانوا يشتغلون سياسة ولا يشتغلون عمل تطوعي. فكان كله البيئة اللي أنا فيها عشت فيها عمل تطوعي. بعدين بلشت، صارت وقت الانتفاضة العربية اللي كانت بال88، كانت 87 هي ديسمبر 87. تشكلت اللجنة العربية لمساندة الانتفاضة في جمعية الخريجين. حبيت إني أنا أشتغل وياهم.
قالوا لي لازم تكونين عضوة بالجمعية. انضميت بالجمعية واشتغلت وياهم. بعدين بعدها هي الغزو، وقفنا. اشتغلت أنا بالفري كويت كامبين، كويت حرة في لندن. كنت أول بداية بالكويت، وبعدين صرت في لندن. اشتغلنا 7 أشهر هذه. رجعت رأساً. من أول ما رجعت اشتغلت بالجمعية الخريجين كعضوة. بعدين صرت عضو مجلس إدارة، وبعدين أمين سر. للحين أنا أمين سر فيها. وبعدين طلبوني جمعية حقوق الإنسان، كان العم جاسم القطامي الله يرحمه. رحت وياه. أول شيء كنت مترددة خايفة، مجال جديد بالنسبة لي، متعلمة فيه، بس قضايا حقوق الإنسان قضايا حساسة، فبتخافين الواحد شلون طريقة المعاملة. ساندني هو وأبوي، ساندوني. اشتغلت وياهم واستمريت إلى يومنا هذا. بعدين اتجهت وياهم العمل الإنساني مع دكتور هلال والعم سعد الناهض الله يرحمه والشباب اللي موجودين. انضميت للهلال. كنت أنا عضو وياهم، عضو جمعية عمومية، بس كشغل اشتغلت وليومنا هذا حقوق إنسان وعمل إنساني. ذكرتيني فعلا سنة الغزو الفري كويت كامبين. هم احنا كنا بالمدارس بلندن. إيه؟ كانوا يقعدون المدرسات الكويتيات، لأن كان في مدارس لنا، كان مدارس كويتي، كنا نسوي البوسترز اللي مكتوب عليها فري كويت ونطلع بالمسيرة. أي. صح. كنا يعني 7 أشهر، كنا 7 أشهر شغالين. يعني كانت في ميديا، كان في تواصل مع الأشخاص، كان في تواصل مع الناس النواب، وفي تواصل مع اللي يجون يقولون شنو صاير. عرفتي؟ وكانت دائما رسائل ونبرز القضية. يعني كانوا في صور تينا من داخل الكويت فكنا نبرزها. كان في اتصالات تينا اللي يطلعون يروحون العراق ويجون، فكلها اشتغلنا فيها عشان نبرز اسم الكويت. 7 أشهر احنا شغالين في هذا الشيء. كان في كوميونتي بلندن، هم كنتوا تقعدون مع بعض. أذكر اجتماعاتنا كان في الاتحاد الوطني لطلبة الكويت في لندن، في بريطانيا كانت. عطونا المقر وهم كانوا معانا الشباب واشتغلنا وياهم. الحلو هو اكسبيرينس ما كان حلو، بس الوحدة اللي صارت كانت شعور وايد حلو. يعني وايد حتى مع أن إحنا كنا في لندن، أنا حسيت إني للحين مع أهلي بالكويت. وكلنا ماشيين كلنا تواصل. يعني كانت الكل اللي موجود، الكويتيين في كل مكان في العالم كانوا متوحدين تحت مظلة واحدة. صح. هي الكويت. هدفهم تحرير الكويت والعودة للكويت، عودة السيادة للكويت. هذا أهم شيء أنا بالنسبة لي. يعني وحدة ما صارت، كانت تكررت أيام كورونا. الحمد لله يعني توحدنا كانت قضيتنا، بس هذه قضية مو قضية بس الكويت، صارت قضية العالم كله. يعني هو وباء، فالوضع شوية كان مختلف. أتوقع في فترة كورونا ضخمت أو يمكن حطت تحت المجهر مشاكل الإنسانية اللي كانت داخل الدولة، أو حتى مو بس بالكويت، في العالم كله. وايد. كان في يعني احتياج أكبر لأمثال جمعية الهلال وأي أورجنايزيشن ثاني. الجمعيات الخيرية كانت وايد. جمعيات الهلال والصليب في العالم كله كان هذا هو شغلها، كانت هي الأبرز. الكل كان يساعد. احنا بالكويت يمكن لأن عندنا الجمعيات الخيرية كنا كلنا متكاتفين، كنا نعرف وين نوزع، شنو الاحتياجات. احنا عندنا بالكويت يمكن وبالخليج العمالة الهامشية وايدة. العمالة الهامشية اللي خاصة بدون كفيل، اللي جايين ما عندهم كفيل، ما عندهم مكان، ماكو، يعيشون باليومية. هذه هم اللي تأثروا أكثر شيء تأثروا. فكان شغلنا شغال يومياً على هذا الموضوع، من وجبات، من سلل غذائية حق الأسر، حق العمالة، حراس المدارس كانوا محتاجين، موجودين بروحهم في خلال فترة الحجر والحظر كله. يعني أنتي تبين تعطينهم
مونة إن هم حق حماية لهم ما يقدرون يطلعون، وزيادة على هذا أنت تبين تغطين أكبر عدد. كان وايد شغل صعب. وبنفس الوقت إحنا كنا نشتغل على موضوع المحاجر. استلمنا 8 محاجر داخل الكويت، كانت بالخيران، أكبرها كان بالخيران، مستشفى الكويت الميداني اللي بأكوامارين اللي كانوا في المنتزهات اللي موجودة بالخيران وبالهرة. كنا إحنا نديرهم، كنا نشتغل عليهم. كانوا الفترة اللي كانوا يجون ويحطونهم فيهم اللي جايين. لما صار موضوع عودة الكويتيين من الخارج شاركنا في العودة. كنا ننقل الناس من المطار نوديهم بيوتهم. في بعضهم ما عندهم سيارات، ما عندهم نقل، في بعضهم يروحون بيوتهم، في بعضهم ننقلهم حق المحاجر. زيادة على هذا حتى المسحات، شاركنا وزارة الصحة في نقل المسحات من المطار إلى مراكز مختبرات وزارة الصحة. هاي كلها اشتغلنا فيها. زيادة على هذا مسكنا موضوع مركز التطعيم اللي كان بالمشرف، اشتغلنا فيه. ومسكنا موضوع جسر جابر تطعيم. الكل اللي قاعد تسوونه بيتطلب وايد مهارات. دراستك لها علاقة بأي شيء يخص؟ لا، أنا علوم سياسية وتاريخ. علوم سياسية ما لها علاقة. ما لها علاقة. شو اللي خلاك تختارين العمل التطوعي بدل ما تكون وظيفة؟ لا، أنا أشتغل بس هذا عمل تطوعي جاي مني أنا، مو إجبار. فالعمل التطوعي له نكهة ثانية. قلت ليش أنا اشتغلت رأسا من لندن عقب الغزو، رأسا رجعت انضميت حق الخريجين واشتغلت وياهم. وبعدين طلبني مثل ما قلت عم جاسم واشتغلت وياه بحقوق الإنسان، سواء كانت جمعية الكويتية لحقوق الإنسان أو المنظمة العربية لحقوق الإنسان. فدايماً العمل التطوعي له نكهة ثانية، له روح ثانية جاية منك أنتي، مو وظيفة، مو بأجر. لها سعادة ثانية، لها طمأنينة، لها وايد أشياء في سعادة فيها سعادة. بس أنا أذكر قلتي لي إن اللي يدخل في العمل التطوعي لازم يتجرد من أي انتماء طبعاً، لأي يعني منظمة طبعاً. لأي فكر طبعاً. حتى هو إنسان داخل إنسان. أنا أدخل إنسان، ما أتعامل إن أنا كويتية ولا لا. أنا أشتغل بشغل إنساني متجردة من كل شيء. لازم أنت همك مساعدة هذا الإنسان اللي أنت جبالك، من هو شنو هو، ما لنا دخل. احتياجات وايدة. إنك توصلين هالمرحلة أنا بالنسبة لي يتطلب توافق مع النفس، وهذا شيء وايد صعب إن الواحد يوصله. اللي يتجرد من كل هالمسميات لنفسه يعني مو سهل. في ناس تقعد سنين تحاول توصل لازم هالمرحلة. هاي قناعة وإيمان. إذا أي إنسان مو مقتنع في أي عمل، مو شرط العمل الإنساني، أي عمل إذا هو مو مقتنع فيه ما ممكن إنه ينجز ولا ممكن إنه يعطي. إذا لازم يكون في إيمان وفي قناعة في شنو هذا العمل، في اللي أنا أقدمه. وشوفي أنا أقول لك إياها، اللي يجرب العمل التطوعي، العمل التطوعي بكل أشكاله، مو شرط العمل الإنساني ولا حقوق الإنسان، بكل أشكاله، يشعر بسعادة لا مثيل لها وراحة ما ممكن تتكرر. ما تحسين فيها، تحسين أنت مرتاحة، أنت عطيتي، سويتي شيء بدون أجر، سويتي شيء منك أنت داخل، منك أنت، من قناعتك، من إيمانك بهذا الشيء. تحسين أنك أنت طايرة لما تشوفين نتيجة الشغل اللي أنت سويتي. يعني حتى لو أي شيء ممكن تسوينه. الجمعيات اللي موجودة، جمعيات النفع العام اللي موجودة داخل الكويت وايدة، فيها وايد أشياء، فيها وايد قضايا، في قضايا إنسانية، في قضايا غير إنسانية، في قضايا سياسية. بس لما تشوفين القضية اللي أنت اشتغلتي فيها أيا كانت،
ما أحدد ليش أنا قضايا إنسانية، ترى تشعرين بسعادة غير طبيعية. نقدر نقول لأن بدايتك كانت وأنت صغيرة دخلتي في هالمجال، قدرتي توصلي هالقناعة؟ يمكن، بس لا، مو هذا. لما تدخلين فيها ما تقدرين تطلعين. يعني في أي مرحلة ممكن أدخل فيها وأقدر أوصل لها إذا أنت مقتنعة. إذا أنت مقتنعة ومؤمنة بالشغل اللي أنت تسوينه. أهم شيء الإيمان بالشغل. إذا الواحد حب شغله، حتى وظيفته إذا حبها يبدع فيها، حتى لو متخصصة. في ناس وايد يعني مو تخصصهم، يعني مو مثلا متخصصين إدارة ولا متخصصين علوم سياسية ولا محاسب ولا شيء، بس يحبون هالشغلة راح يبدعون فيها. أنتي الحين اشتغلتي الحين هني زين لأنش أنتي مقتنعة فيه وحابته تبدعين فيه. بس لما أنتي مو حابته إجبار، لا، أنتي حابته لأن في قناعة عندك هدف، في عندك رؤية لها، أن أنتي بتوصلين مسج حق العالم من هذه المقابلات، فتبدعين فيها. صحيح. وحتى لما كل يوم مهما كانت كمية الشغل، يعني على قولتهم عسل على قلبي. عسل. وناسة. أقول لك يعني الواحد هاي راحة، فيها راحة نفسية مو طبيعية. تين تعبانة، بس لما تشوفين وأنت مقدمة حق أحد شيء وابتسم بس ابتسامة زين، وحسيتين إنه هو خلاص ارتاح، ترى ما بعدها راحة، يروح كل التعب. بس مثل ما قلتي القضايا اللي قاعد تعاملين معاها تتطلب يعني صلابة نفس عشان الأشياء اللي تشوفينها وأكيد تأثرين فيها. أكيد. شوفي وايد قضايا. شوفي أكو واحدة كنا أو هي ثنتين اللي أنا شفتهم، كنا بتركيا على الحدود مع سوريا، مركز أيتام، مركزين أيتام، كنا واحد رايحين له، يا حال وايد جايين هاي، ومسوي لهم إحنا حفلة ولعب وقاعدين نلعب وياهم هاي. فواحدة قاعدة على حضني صغيرة 6 سنين 6 كذي، فقاعدة أقولها أنتي، هي تقولي شو اسمك، أنا أقول لها قاعدة أسولف معاها، ويت واحدة ثانية. المهم فكلهم كانوا متكودين علي، قلت لهم أنتم من وين؟ يعني يقولوا إحنا من حلب. سألتها قلت لها إخوانك معاش؟ لأن أنا أدري في بعضهم إخوانهم معاهم. كانت تقول لي لا، أنا أختي قتلوها. ماكو رياكشن، ما في تعابير أبداً. عمرها 2 اقتلوها. كانت تقول ثانية أنا أخوي قتلوه. ما في تعابير. يعني طلعنا مركز ثاني حق الأيتام، إحنا مشرفين عليه بعد. دخلنا، واحدة بنت طلعت لنا تركض، شافت دكتور هلال، أنا ودكتور هلال داخلين، شافت دكتور هلال رأساً ما سلمت على حد، خذته ولمته وحبته، بنت صغيرة. إلا هو قبلها بسنة أو 2 لا قبلها بسنة كان جاي وقعد وياها، وقامت تبكي لأن أبوها مات، كانت انقتل قدامها، كانت تبكي. تأثرت هي لأنه قاعد يبكي معاها، يعني هي تقول عن أبوها وتبكي، وهو قام يبكي وياها، يلمها وتبكي وياها، ما نسته رأساً. يعني من عرفت قالوا إن دكتور هلال بيجي، واقفة عند الباب تنطر، ركضت والله، تونا فاتحين باب السيارة، ركضت لمته. دخلنا، واحدة بائسة، فيها حزن، يعني ما أدري شو، حزن كبير يعني. هي 6 7 قعدت يمها، هم قاعدين بالصف، هم يدرسونهم، هو مركز أيتام وفي مدرسة. فقعدت يمها، قلت لها ايش اسمك؟ قالت لي اسمها، بس ماكو وناس ثانيين هاي. فقعدت تجبالها، قلت لها شنو اسمك؟ قعدت ألعب وياها وأسولف. بدت شوية يصير في اندماج بيني وبينها، بس ما أقدر أسألها، يعني 6 سنين، يعني مو
فواحدة وياي قلت لها صدقين يعني هذه البنت ما أدري في شيء ما أدري تكسر خاطري. للحين صورتها عندي، ما على طول أشوفها. هذيل هم اللي كانت تقول لي مها تدرين هذه قبل يومين حاولت تنتحر، بنت صغيرة سورية تحاول تنتحر. علميني شنو هذه؟ يقولون لقوها عند الشباك تبي تقط نفسها. خلافات عائلية، الأبو متوفي والأم ساكنة عند أخوها ما في مادة، يعني هذه أي تأهيل نفسي راح يعالجهم. يعني أنا اللي يدخلون بالحرب يعني في مآسي كبيرة. أنا خاصة يعني الكبار أهون شوية في قبول، يعني في وعي شوية في، بس هذيل الصغار علميني شنو التأهيل النفسي اللي راح تعالجينه وتسوينه يعني ما أدري. هذه مأساة. هاي أنا شفتهم ولمستهم. هذا اللي غير الروهينجا اللي موجودين. الروهينجا هاي أزمة ثانية، فيها تمييز عنصري، فيها كل شيء. أقدر أقول أن اللي تعاني أكثر من هذه مناطق الاشتباكات تكون المرأة. طبعاً المرأة أكثر تعاني، لأن الزوج أو الأب أو الأخو والزوج يعني كلهم بيطلعون بيروحون يحاربون أو يأخذونهم تجنيد إجباري. يعني أنت عارفة الوضع شلون. المرأة هي المسؤولة، هي تبي تحضن هالعائلة، هي تبي تحافظ عليها، هي تبي توكلهم، هي تبي تعتني فيهم، هي تبي تدرسهم. أنت التعليم، شوفي أنا يمكن أدخلش من موضوع لموضوع، لكن التعليم ترى مهم. للأسف إحنا اللاجئين اللي موجودين داخل مناطق، للأسف الأزمات كلها داخل منطقتنا العربية. فلسطين، سوريا، لبنان وضع ثاني مأساوي ثاني. اليمن هاي مأساة أخرى. هذيلا كلهم زين. ترى في موضوع التعليم ترى وايد مهم. للأسف مو كلهم قاعد يتعلمون، يعني يحاولون يعلمون الولد يعلمونه ويخلون البنت، لأن الولد هو اللي بيتكفل فيهم، هو اللي أو إنه يدرسون اليوم بنت ويخلون الولد، والسنة الجاية يعني رسوم وايد. الخوف أنا اللي أطلبه وأتمناه إن العالم يتجه أكثر شيء حق التعليم، لأن بدون التعليم إحنا مقبلين على جيل أمي 100%. فأتمنى إن الواحد يتجه إلى تعليم اللاجئين. تعليم اللاجئين جدا مهم بأي مكان بالعالم. أنا ما أحدد منطقة، ولا ممكن إني أنا أحدد منطقة، أنا قاعدة أقول لكم إياها كأمثلة. لكن اللاجئين بكل أنحاء العالم بدون التعليم ترى ما في شيء. غير التعليم حتى الصحة من أهم الأشياء. يعني إذا بنقول شغلتين مهمين هو التعليم والصحة. طبعا التعليم والصحة هم أكسجين الحياة حق أي إنسان. إذا ماكو صحة شلون يقدر؟ فلازم الواحد يصير في تركيز على قضايا الصحة، قضايا علاجهم، تكفل في موضوع العلاج. أدري العلاج صعب في أمراض تحتاج إلى مصاريف كبيرة وايد. إحنا بحاجة لهالشيء. في نفس موقفي أحد يقول لي شنو أنا أقدر أسوي اليوم؟ التكفل في إنه حتى لأبسط الأمور التعليم والصحة لأي شخص. أي واحد يتكفل بتعليم إنسان فتح، يعني ساعد المجتمع للنمو، ساعد المجتمع للانفتاح. يعني الحين إحنا اللي ما يعرف
يشتغل بالكمبيوتر جاهل. أمي حتى لو هو واصل إلى أعلى درجات التعليم، فما بالش إنه هو ما يفتش الخط، ما يعرف ألف بن باء، ما يعرف أساسيات العلم التعليم، ما يعرف يكتب. ترى هاي خطرة. ليش أيام كورونا كانوا حريصين على موضوع التعليم؟ إن التعليم جدا مهم، لا توقفون، خلونا حتى لو أونلاين، خلوا بأي شيء، التعليم مهم. يعني حتى القرآن حريص على التعليم، أول آية نزلت اقرأ. فكلها شوفي، العمل الإنساني شبكة، قضايا تنفتح على بعضها. أنت بتساعدين، لكن أوكي أنا أساعده فترة معينة، بس باكر شنو راح يصير؟ لازم أنا أعلمه حرفة، أعلمه شيء يدخل منه علشان يقدر يعيش ويقدر ينمي نفسه. أوكي أنا هذه استجابة عاجلة الغذاء، لكن لما أعطيه حرفة وأعلمه وأأهله وأمكنه من شيء، هو هذا الصج. العمل التطوعي والعمل الإنساني للأسف مو في مناهجنا، لكن أنا كأم لأبناء شلون أدخلهم في مجال العمل الإنساني؟ شوفي، هي تربية. العمل الإنساني زين، هي تربية، وثقافة التطوع عمل تربية. أنتي تربينهم، أنتي شلون تربينهم، أنتي شلون تقولين لهم. يعني أنا أحب المدارس مختلطة من كل الجنسيات. يعني ما أحب إنه والله بس فئة معينة، لا، أحب إن اللي يشوفون، خلي يشوفون شنو الأشياء اللي موجودة، الناس، المجتمعات الثانية، ثقافتهم، يتعلم منهم، يقبل بالآخر. لما يكون عنده صديق غير اللي من مجتمعه، يقبل بالآخر. لازم أنت تعودينهم حتى مع المربية شلون طريقة التعامل معهم. يعني حتى لو مثلا بالكريسماس، أعيادهم، عيد ميلادها، لو تعطينا هدية تقولي لا، يروح قول لها كل سنة وانت طيبة، هابي بيرثدي. يعني هاي الأشياء وهو صغير من يبتدي يتعود عليها خلاص. بنفس الوقت المدرسة لها دور، المدرسة لازم لها دور. ثقافة التطوع لازم تكون موجودة. أنا ما أقول منهج كامل للتطوع، لا، لازم تكون ضمن المناهج موضوع التطوع. يعني أنت عندك الحين أي جامعة برا، في أوروبا، في أمريكا، لازم يشترطون بالسي في حق أي طالب حق قبوله إنه يكون عنده عمل تطوعي. عمل تطوعي مو شرط إنه يسافر برا ولا يروح، في وايد أعمال تطوعية داخل الكويت وايد. عندنا دور الرعاية، عندنا زيارة المستشفيات، المرضى داخل الكويت، عندنا العمالة، وايد أشياء. حتى يعني أنت حتى لما لو يروح وين أي كان، حتى لو الجمعية، العمال اللي هناك لو يعطيهم مثلا وردة، ترى هذا شيء كبير. هذه هي تقرص فيهم، هي الأهل شنو يربون والمدرسة، يعني اثنيناتهم، ماكو واحد يكمل الثاني. خلال كل هالمدة اللي اشتغلتي في العمل التطوعي وشفتي المآسي اللي شفتيها، تحسين وصلتي مرحلة اللي صار ما يأثر فيك؟ لا، ماكو شيء ما يأثر. لا، ماكو شيء ما يأثر. كل يوم عندك قضية جديدة، كل يوم مأساة جديدة. يعني خليني أقول لك، يعني إحنا كلنا نقول الكويت ما فيها شيء، ترى الكويت فيها وايد، فيها وايد. يعني شنو تبين موجود. شوفوا جليب الشيوخ، الفروانية، المهبولة، في عمالة هامشية وايد، في أسر وايد غير كويتية غير كويتية، هم أغلبهم غير كويت، رواتبهم متدنية، ما يقدرون يروحون دولهم نتيجة للنزاعات اللي موجودة. وحسب القانون الدولي، أنت إذا ما تقدرين
تبعدين أي شخص حق دولته وهو ممكن يتأذى منها. هذيلا شلون؟ هذيلا ترى نصهم ما يعلمون عيالهم، ماكو تعليم. هذا خطر عليك. وماكو يعني أنت الحين مع الأزمة الاقتصادية والوضع اللي صار بعد كورونا والحرب الأوكرانية وكله، ماكو وظيفة، ونصهم يعلمون البنت، يعلمون الولد ويخلون البنت، أو يعلمون السنة ولد والثاني يعلمونه. فإحنا سوينا حملة للتعليم كهلال أحمر، سوينا حملة للتعليم نساهم في تسديد مصاريف رسوم المدارس حق هذيلا. التعليم مثل ما قلت لك شيء أساسي، التعليم أكسجين. التعليم، بدون التعليم الخطر خطر أمني، أمن، مو بس إنه ما يعرف يقرأ ويكتب، أمن بلد. أنت تخافين عليه هو، تخافين عليك أنت، تخافين على عيالك. الجهل مأساة. الحين مع كل الطاقة اللي قاعد تستنزفينها في عملك وبعدين في العمل التطوعي، شلون تهتمين بنفسك؟ شوفي، أنا سعادتي لما أشتغل. يوم اللي ما عندي شغل وما عندي قضية أضيع، أنا أضيع. بس بعض مرات أتعب شوية، أحس بالتعب، يعني بني آدم. أقعد لي كذي، أنعزل شوية، أنزوي عن العالم. أحاول إني أنا أقعد أقرأ شيء ما يبي له تفكير. أحب أنا أقرأ، أحب الروايات، أقعد أقرأها تفصلني عن العالم. يعني أنا أحب أقرأ رواية تفصل عن العالم، فأنسى شوية القضايا هذه، بس أركض شوية خلاص أرجع. يعني شوفي، العمل التطوعي اللي يدخل فيه ما يقدر يطلع منه. تأكدي، في كبار بالسن لليوم قاعدين يشتغلون. اليوم إذا ردينا وكلمنا مها الصغيرة، شو تقولين لها؟ مها الصغيرة؟ شوفي، أقول لها درسي طب. شو معنى؟ لليوم أنا أحب الطب. كانت أمنيتي إني أنا أدرس طب. هل هذا يرجع حق الفولنتير إن تبين تساعدين؟ لا، مو بس هذا. من كنت صغيرة كانت أمنيتي إني أنا أدرس طب لليوم، بس ما جبت مجموع يدخلني طب. يعني أنا صريحة وياك، ما جبت، فما دخلت طب، دخلت علوم سياسية. ولا أمنيتي إني أدرس طب. فتقولي لها درسي طب. تقولي لها درسي طب. درسي طب. والله لو عندي، يعني لو أكو وقت رجعت أدرس طب. طب غير، فيه عطاء وايد، وفي راحة. يعني شوفين الدكاترة لهم غير. يعني طلعت أنا مع الفريق الطبي مع الهلال، طلعت وياهم رحلتين. كانوا خايفين إن أنا أدوخ. كنت أدخل وياهم كلهم غرف العمليات، كل العمليات أدخل وياهم. الدم عادي؟ عادي. وكانوا هم خايفين، يقولوا لي لا أخاف إن تضايقين. قلت لهم لا، ما عليكم. كنت أدخل وياهم وعادي. المفروض كنت تصيرين جراحة. لا، يمكن. شنو أكثر شيء أنت فخورة فيه؟ أنا؟ بشغلك. بشغلي؟ بحياتك كلها. أنا فخورة بأبوي وبس، ما في غيره. شنو يعني لك الأب؟ كل شيء، الأمن، الراحة، السند. الأبو ما ممكن يتعوض أبداً، لو كل شيء الأبو غير. أصعب درس تعلمتيه؟ الحياة كلها صعبة، بس الواحد لازم يتأقلم معها. كل شيء. تحسين إن صرنا أجيال تبي كل شيء بسرعة، فما تبي تمر بالصعب؟
إيه وايد، يعني يتوظفون يبون يصيرون مدراء، ما يتدرجون للأسف، يبون كل شيء بسرعة بسرعة، سريع سريع. الحياة يمكن فرضت علينا هذه السرعة، لكن أنا أقول لك لازم يتعلمون، الجيل الجديد لازم يتعلم، لازم يقعد ويا الأجيال اللي قبله يتعلم منهم، خلي يكون له قدوة. في ناس قدوة، ترى في ناس وايد قدوة بالكويت، والقدوة موجودين حوالينا بس لازم نلتفت لهم. طب إيه وايدين وايدين للأسف، بس ما حد مهتم. يعني في شخصيات عظيمة، يعني أقول أنا بعضهم، يعني بعضهم توفوا والله يرحمهم، أقول ما قعدت وياهم كفاية، ودي أقعد وياهم كفاية علشان أخذ منهم بعد. والتجارب مو بسن معين، والتعليم مو سن معين، ما له سن. الواحد لما يموت وهو يتعلم. صحيح. أستاذة مها، أنت قدوة بالنسبة لنا. لا بالعكس، يعني أنتوا تعلمت منكم، ويعطيكم العافية على شغلكم، لأن صراحة يسلمك. نحتاج ناس أكثر من أمثالكم، لأن نحتاج نتعلم منهم أكثر. الله يسلمك، مشكورة. أنا أحب أني أنا أحيي المتطوعين. ترى الشغل مو شغلي أنا، والعمل اللي قاعدة أشتغله بأي شيء مو شغل مها البريس، شغل تيم متكامل، شغل متطوعين يشتغلون بدون أجر، بدون أي شيء، نتيجة لقناعتهم. المتطوعين إحنا نشتغل تيم واحد، ما في مدير رئيس ومرؤوس، كلنا نتعاون. الأعمال اللي أنت قاعدين تشوفونها مو نتيجة لشخص واحد، لا، نتيجة عمل مشترك بين الكل. يعني أنا أحييهم، وألف تحية حق المتطوعين وحق موظفين الهلال. وإحنا بعد نقول لهم ألف تحية ويعطيكم العافية. الله يعافيك، ومشكورة إن لبيتي دعوتنا. العفو، حياكم الله. الله يحييك. الله يسلمك.